كتاب العيش نخدم ونجري ديما ما عنديش ضربت انا من صغري ابدا بكتاب العيش صاحبي عمرني كاسي ولا تخمرنيش راني كرهت الدنيا صعبين لا تدويش. عمرني كاسي ولا تخمرنيش راني كرهت الدنيا صعبين لا تدويش. واللي دارك يا الهيبة يا الهيبة ويا الهيبة واللي دارك يا الهيبة. والاجواء زوينة الحمد لله. جينا الموسم دابا. ديما كتجي لهذا الموسم؟ كنجي مرة كنجي ومرة ما كنجيش. دابا ما كاين باش معروف هذا الموسم امير؟ معروف لاله فاطمة راه معروفة حنايا لاله اللي بغى فاطمة. يتزوج يجي لاله. يجي يدق الوتد هنايا. فاطمة. زرتي؟ لا انا ما كنزور حتى كنجي نفوت. أنت مزوج؟ لا ما متزوج ما والو في الحقيقة. هي جاي دير البال؟ لا ما جايش ندير الفال، ما نكذبش عليك، هذاك الشيء ديال الله ما تجيوش حنا ندقوا الوتد ونرونو. الحمد لله زوين، ولا كاينين العائلات هذاك الشيء زوين وغزال عجبني ما نكذبش عليك، داك الشيء زوين. يلاه دابا هبطت باقي كنكتشف. بارك الله عليك. اشرف خويا الزين الله يحفظك الله يسهل عليك. شوية خويا بنادم راه غادي باش ما عطا الله شوية كاين رواج شوية بنادم اخويا معاك شوية خويا الزين. باش معروف هذا الموسم؟ في الموسم ديال اسفي لا واحد اسفي. يتزوج يجي هنا. اللي بغى يتزوج يجي هنا. اللي بغى يدق الوسد شي يدير؟ كيدق الوسد يجي هنا. ديال الجبوج اخويا طول القلب استخفق دوخك tension. شكرا سي يونس على التغطية ديالك لهذا ما نقولوش موسم، فهو الحمد لله بهذا الكم اللي كاين هذه تظاهرة. فكما وعدنا الناس العام اللي فات، فحنا قلنا لهم هذه النسخة ان شاء الله راه غتكون مميزة على سابق النسخ اللي دازوا، والحمد لله حنا وفينا بالعهد ديالنا وما غنقولوش حنا درنا كل شيء، فكنقولوا السنة الماجيه ان شاء الله غتكون احسن. فالحمد لله مجلس حرارة شد الطريق ديالو، ماشي غير كنقولوا حنا اليوم هادشي اللي كنشوف ان شاء الله السي يونس في الموسم، فان شاء الله حنا الحدو ديالو غيكون حتى في البنية التحتية ديال جامعه حد حرارة. المجلس ان شاء الله بالتجانس ديالو في هذا، فالحمد لله حنا ما غنقولوش غير حنا نتقبلوا النقد ديالنا هذا، فحنا حتى الحمد لله حتى البنية التحتية في حد حرارة ان شاء الله غنقولوا لكم حد حرارة راه غتكون في احسن حله في هذه الولاية ان شاء الله ديال السيد الرئيس خالد محول. السي خالد محول كيعاني من ازمة صحية، كنتمناو ليه الشفاء العاجل من منبرنا هذا. تعذر عليه الحضور؟ تعذر عليه الحضور، فهو الحمد لله كي هذا فراه كيتماتن ان شاء الله الشفاء. بهذه المناسبة كما راه حنا كندعوا ليه بالشفاء العاجل، وهو راه عن كتب راه متبع معنا الامور عن كتب بصغيره بجزئياتها بصغيره بالكبيره ديالها، فهو حاضر معنا بقلبه، غيب الوجود ولكن قلبه حاضر معنا، واليوم الحمد لله كنتمنوا ليه ان شاء الله الشفاء العاجل.